Salam alaikum. في هذا la vidéo غادي نشوفوا un exercice sur les amplificateurs opérationnels en mode linéaire. Donc هذه هي le schéma ديالنا ديال l'exercice. Donc تلاحظوا هنايا انني عندي جوج ديال les amplificateurs اللي هو U1 و U2. Donc بالنسبه ل U1 راه خدام en mode linéaire. علاش؟ حيت عندكم الموان ديالو غادا لا سورسي. اون فوا تيكون عندكم واحد لا كونتر رياكسيون نيجاتيف اللي هي الموان ديال لامبليفيكاتور ديالكم راجعه لا سورسي، تنقول انا لامبليفيكاتور ديالي راه خدام اون مود لينير. دونك لا ميم شوز بور l'amplificateur numéro 2. عندكم هنا U2, c'est l'amplificateur numéro 2. Il est en mode linéaire. علاش؟ حيت l'entrée inverseuse ديالو اللي هي الموان elle est reliée à la sortie. Donc فاش تكون عندكم l'entrée moins reliée à la sortie تنقول ان l'amplificateur ديالي راه خدام en mode linéaire. Donc هنا هادشي اللي غنديرو، نجيو لهنا نديرو U1 fonctionne en mode linéaire. La même chose pour U2, ça fonctionne en mode linéaire. Une autre information اللي تتعطى لينا على les amplificateurs opérationnels ديالنا تيقول لك l'amplificateur est parfait. Donc فاش يقول لك l'amplificateur est parfait عرف ان le courant اللي داخل في l'entrée non inverseuse ديالو اللي هي البلس et plus تساوي صفر، و I moins la même chose, I moins égale à 0. هنا I plus ديال هذا تاهي تتساوي 0 و I moins تاهي تتساوي 0. Donc les courants I plus égale à I moins égale à 0 فاش يكون عندكم l'amplificateur parfait. C'est bon, donc نبداو بلا première question. Donnez l'expression de US en fonction de UA, R3, R4 et R5. Donc US هي هذه en fonction de UA و R3 و R4 و R5. Donc بحال غنخدم غير بهاد لا بارتي ديال لو مونتاج، ما غنخدمش بالمونتاج كامل puisque UA راه هي لونطري ديال l'amplificateur U2 و US هي لا سورتي ديال l'amplificateur U2. كما قلنا ان l'amplificateur numéro 2 fonctionne en mode linéaire. علاش؟ قلنا حيت الموان ديالو راجعه لا سورتي. دونك اون فوا تنقول راه خدام en mode linéaire تنكتب ان V plus تتساوي V moins. دونك V plus égale à V moins. هنا غنحسبوا V plus ونحسبوا V moins ونديروا ليغاليتي ما بيناتهم ونخرجوا US ديال. دونك غنبداو V plus هي الاولى. دونك بالنسبه ل V plus راه كاينه هنا V plus كاينه هنا، يعني من هاد البوين هادي حتى لاماس هادي هي V plus. سي V plus. دونك شنو لا طونسيون الاخرى اللي شاده من هاد البوين حتى لاماس هي UA. من هنا تنستنتجوا ان V plus égale à UA. دونك نجي نحط هنا V plus égale à UA. C'est bon. دابا خاصني نحسب في موان. في موان شاده من هاد فين كاين لابوغ موان اللي هي هادي. دونك هي هادي لابوغ موان حتى لاماس، يعني من هاد البوين هادي راه هي هادي. دونك هي هادي هي في موان ديالكم. دونك الا بغيت نحسب في موان شنو غادي ندير؟ في موان عندكم هنا عندكم في موان هنا، دونك عندها علاقه بلي ريزيستانس R4 و R3 و R5 و US. دونك هاد لا ريزيستانس R5 مع لي دو ريزيستانس كيفاش دايره معاهم؟ واش اون سيري ولا اون باراليل ولا كيفاش دايره هاد لا ريزيستانس R5 مع هاد لي ريزيستانس؟ دونك باش نعرف ناخذ باغ اكزومبل عندنا واحد لو كورون اللي دايز في هاد ال R5. هاد لو كورون اللي دايز هنا يلقى قدامه واحد نوه غادي يتقسم، يمشي واحد لابارتي ديالو من هنايا وواحد البارتي اخرى غادا تمشي من هنا. حنا ديجا عرفنا ان اي موان ايغال زيرو. دونك هاد لابارتي هادي كلها غادا تمشي عند R4. دونك من هنا تيبان لك ان R3 و R4 راهم اون باراليل حيت ما تيدوش فيهم نفس الكورون،
وبجوجهم هاد الار 4 اون باراليل مع ار 3 راهم اون سيري مع لا ريزيستانس ار 5. دونك باش تبان ليا مزيان نحاول نعزل هاد لو مونتاج ار 5 و ار 3 و ار 4 بوحدهم. عندي الار 5 ديالي هو هذا والار 3 هي هذه والار 4 هي هذه. دونك لا طونسيون اللي كاينه هنايا هي تتبان لكم هي يو اس. يو اس مين شاده من الار 5 حتى لاماس، هذه هي يو اس. لاماس ديالنا راه هي هذه. دونك هذه هي لا طونسيون يو اس. بالنسبه لار 3 و ار 4 هما هادو ار 3 و ار 4. La tension V- هي la tension اللي au borne de R4. Ou bien sûr, puisque R4 ou R3 en parallèle, تنقول أن هاد la tension V- اللي كاينة au borne de R4 راه هي نيت اللي كاينة au borne de R3. C'est bon؟ Donc هنا تيبان لك أن R5 راها en série مع هاد les deux résistances en parallèle. داك لا. دونك هنا شنديرو حنا المطلوب منا هو أننا نحسبو V-. دونك نحسبوا هاد لا طونسيون في موان. دونك المونتاج ديالنا نقدروا نرجعوه على هاد الشكل يولي ايكيفالون لهاد لو مونتاج. دونك نجي هنا ونحط ار 5 ديالي ما نقيسهاش، وهنايا نرجع هاديك ار 3 و ار 4 نرجعهم ريزيستانس وحده. لاماس هو هادي لاماس اللي نسميهم ار ايكيفالون. دونك لا طونسيون يو اس هي هادي ولا طونسيون في موان هي هذه. تيبان لك ان ار 5 راها اون باراليل مع ار ايكيفالون افيك ار ايكيفالونت تتساوي ار 4 اون باراليل مع ار 3 ايغال ا ار 4 فوا ار 3 sur ار 4 بلس ار 3. دونك هذه هي لا ريزيستانس ار ايكيفالون. دونك حنا باقي ما حسبناش في موان ديالنا. هنا غادي نجيو ونحسبوا في موان ديالنا بالديفيزور دو طونسيون. دونك اون utilise لو ديفيزور دو طونسيون. بالنسبه للديفيزور دو طونسيون اش تيقولك؟ تيقولك فاش يكون عندكم جوج ديال لي ريزيستانس اون سيري. باغ اكزومبل في الحاله ديالنا عندنا ار 5 و ار ايكيفالونت راهم دو ريزيستانس اون سيري، ولا طونسيون اللي شاده من الار 5 حتى لاماس راه هي يو اس، يعني شاده من هاد البوين هادي من الار 5 هنايا حتى لاماس تتسمى يو اس. ولا طونسيون اللي شاده غير في ار ايكيفالون هي في موان. دونك في موان شاده غير في لا ريزيستانس ار ايكيفالونت. دونك في موان. دونك لو ديفيزور دو طونسيون شي يقول لنا هنايا؟ تيقول لك ان في موان تتساوي في موان اللي او بورن ديال اون سول ريزيستانس تتساوي لا طونسيون اللي شاده لي دو ريزيستانس يو اس فوا لا ريزيستانس ار ايكيفالونت sur R équivalente plus R5. دونك هذه هي V moins ديالنا وخرجناها بالديفيزور دو طونسيون. نرجعوا لهنا قلنا ان V plus égale V moins. V plus égale V moins يعني UA égale à US fois R équivalente sur R équivalente plus R5. C'est clair? V plus هي UA و V moins راه هي US fois R équivalente sur R équivalente plus R5. دونك هادشي اللي غنديرو نجيو هنايا ونديرو UA égale دونك عندنا V plus égale à V moins équivalente لأن UA égale à US fois R équivalente sur R équivalente plus R5. دونك حنا شنو باغيين يو اس اون فونكسيون دو يو ا و لي ريزيستانس. دونك راه يو اس لا بغيت نخرجها من هنا يو اس راه تتساوي ار ايكيفالونت بلس ار 5 sur R équivalente fois U
دونك هذا هو الجواب ديال لا بروميير كيسيون هي يو اس تساوي R équivalente plus R5 sur R équivalente fois UA ou toujours R équivalente راه قلنا تتساوي R3 fois R4 sur R3 plus R4. وندوزو la deuxième question اللي تتقول لنا donner l'expression de UR2 en fonction de U2, R1 et R2. Donc UR2 c'est la tension aux bornes de R2. Donc هي هاد لا طونسيون اللي كاينه هنا هذه هي U R2. Donc donner l'expression de UR2 en fonction de UE, la tension UE هي هذه و R1 و R2. Donc هنا شي بان لك تيبان الا صيفطنا واحد لو كورون من هنا هاد لو كورون اللي غادي يدوز في لا ريزيستانس R1 هو نفسه اللي غادي يدوز في لا ريزيستانس R2. علاش؟ حيت واخا كاينه هنا واحد نوع حنا ديجا قلنا ان لي زامبليفيكاتور ديالنا راهم بارفي يعني U plus égale à 0 يعني R1 و R2 راهم اون سيري سي كلير. دونك راهم اون سيري. دونك الا بغيت نجاوب على هاد لا كيسيون غنحط هاد عاوتاني لي دو ريزيستانس ديالي اللي هي R1 و R2 اون سيري. دونك عندنا R1 اللي هي هذه و R2 هي هذه. دونك هنا عندكم R1 وهنا عندكم R2. دونك هنا عندكم R1 و R2 en série. Au borne de R2 هي UR2 و la tension UE راه شاده من هاد النقطة من R1 حتى لاماس يعني هاد UE راه هي la tension au borne de R1 و R2. سي بون. دونك نصايبوا لو مونتاج ديالنا قلنا هذه هي لا طونسيون شاده من هنا حتى لاماس هي يو او وهذه اللي او بورن ديال الار 2 راه هي يو ار 2. دونك وهذه سي لاماس. دونك بالنسبه لهنا الا بغيت نحسب هاد يو ار 2 ديالي عاوتاني اون يوتيليز لو ديفيزور دو طونسيون. دونك لو ديفيزور دو طونسيون ديالنا شي يقول لينا بحال قبيله دونك بحال لا بروميير كيسيون. Donc diviseur de tension. Donc بالنسبه للديفيزور دو طونسيون تنديرو فاش يكونوا لي ريزيستانس اون سيري. دونك عندكم R1 و R2 اون سيري وبغيت انا UR2. دونك UR2 تتساوي R2 sur R1 plus R2 fois la tension UE. Donc R2 sur R2 plus R1 fois UE. دابا انا تنقلب على UR2 ناخذ لا ريزيستانس اللي او بورن ديالها UR2 على لا سوم ديال لي دو ريزيستانس في لا طونسيون توتال. هادو هو ديفيزور دو طونسيون. انا خرجت لا دوزيام كيسيون. Pour la question numéro 3, donnez l'expression de UA en fonction de UE ou R1 ou R2. حنا عارفين ان U1 l'amplificateur est en mode linéaire يعني V plus ديالو égal à V moins. الا خدينا V plus راه قلت لكم ديما تناخذو من لا بورن بلس حتى لاماس يعني V plus شاده من هاد البوين اللي فين لاصقه البلس حتى لاماس هادي سي V plus يعني V plus شحال تتساوي UR2 V plus تتساوي UR2 و V moins ناخذ نشوفوا هاد البوين فين غادا عند UA. دونك V moins شنو هي لا طونسيون UA. V moins هذا سي ان سويفر. هذا سويفر ديما تلقى لونطري هي لا سورسي. دونك شنو عندي في موان هي هذه في موان راه هي هاد لا طونسيون اللي شاده من هاد البوين حتى لاماس اللي هي يو ا. دونك في موان ايغال يو ا و في بلس ايغال يو ار 2 وعندنا لو مود لينيير يعني في بلس ايغال في موان وندير ليغاليتي ما بيناتهم باش تخرج ليا يو ا اون فونكسيون دو يو او. دونك شنو قلنا في بلس ايغال يو ار 2 نجيو نكتبوها في بلس و في موان. الا رجعنا للمونتاج تيبان لك ان في موان ديالنا في موان الموان ها هي ما كاين هنا لا ريزيستانس لا والو يعني هاد لا طونسيون هذه اللي هي في موان راه هي نفسها هي لا طونسيون يو ا. دونك في موان ايغال ا يو ا. وحنا عارفين ديجا ان لو فونكسيونمون ديال المونتاج ديالي راه
en mode linéaire. Donc V plus égale à V moins. Donc il est V plus égale à V moins, يعني UR2 égale à UA, ولا UA égale à UR2. Ou UR2 راه déjà خرجناها في la question 2. UR2 égale à R2 sur R1 plus R2 fois UE. Donc كنجي لهنايا وندير UA تساوي نحط l'expression ديال UR2 تساوي R2 sur R1 plus R2 fois, bien sûr, fois UE. Donc, il y a UA d'INA égale à R2 sur R1 plus R2 fois UE. Donc, pour la question 4, donner l'expression de US en fonction de UE et la résistance bien sûr. هذا السؤال هذا غادي نجاوبوا عليه غير انطلاقا من الاجوبه اللي فاتوا. دونك كنا لقينا ان يو اس في لا كيسيون نيميرو 1 تساوي R5 plus R équivalente sur R équivalente fois la tension UA. وفي لا كيسيون نيميرو 3 لقينا ان UA تساوي R2 sur R1 plus R2 fois UE. دونك انطلاقا من هاد جوج ديال لي زيكواسيون غادي نلقى يو اس اون فونكسيون دو يو اي. يكفي انني نعوض هاد يو اي هادي نعوض بها هنايا باش تولي عندي يو اس اون فونكسيون دو يو او. دونك نديرو R5 plus R équivalente sur R équivalente fois نعوض ب UA. UA هي R2 sur R1 plus R2 fois UE. هنا لقيت US en fonction de UE. يعني في المونتاج يعني لقيت US en fonction ديال l'entrée. دونك الى طرحت عليكم واحد لا كيسيون قلت شنو هو لو نون ديال لو مونتاج اوتور دو لامبليفيكاتور U2. يعني هاد لو مونتاج كامل اللي داير بلامبليفيكاتور U2. دونك لو نون ديالو سي ان امبليفيكاتور نون انفرسور. علاش قلنا نون انفرسور؟ الا رجعتوا لي فيديو ديالي اللي قبل راه ديجا دايره لكم مونتاج نون انفرسور. غادي تلقاو ان فاش تكون عندكم لونطري ديالكم غادا لابورن بلس ديال لامبليفيكاتور. لونطري هنا هي يو ا. فين غادا لابورن بلس ديال لامبليفيكاتور تنقول ان لامبليفيكاتور ديالي نون انفرسور. الا كان العكس، الا كانت عندكم لونطري يو ا غادا لمواه ديال لامبليفيكاتور تنقول ان لو نون ديال لامبليفيكاتور ديالي est un inverseur. C'est bon. دونك هنا نكونوا سالينا هاد التمرين حتى شي تمرين واحد اخر ان شاء الله.